اختي العشاء ديالنا واجد، اجي نقطعو معكم. ما شاء الله تبارك الرحمن. خليك معايا. هاد الوصفة هادي اختي اللي كندير، يا سلام، كتحمق الدراري، كتحمق الدراري وغادي تعجب وليداتك وحق الله العظيم. ولكن اختي راها روعه. شوف اختي ما شاء الله تبارك الرحمن، شوفي بسم الله، سخونة اختي غزاله الصراحة. بسم الله، عرفوا سخونة سخونة. شوفوا هاد ال plat اللي قدامكم، انا حلفت لكم بانه كتعجب الوليدات، اتعجب وليداتك. مخدومة غير بالحليب كامل الدسم، اقسم بالله، لا زيت لا والو لا والو، ما كاينش الزيت نهائيا، ما كيدورش في هذه الوصفة. نكملوا هذه بسم الله. الله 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 الله. لا اختي ما شاء الله تبارك الرحمن. انا التفصيل قريبا نكملو. ما كضر في المعدة، ما كضرك في المصارن، حتى لو كليتيها معطلة في الليل. اختي حليب كامل الدسم والزبده كتخدمي هاد ال plat. شوفي يا سلام، كيجي بحال الطورطه بحال الكاطو. ايوا واش كتسناي؟ نوضي اختي ديريها لوليداتك. كنت كنصور لكم، تسمح لي كل الفيديو، تخلاش عندك، بارطاجيها.